السلام عليكم خياتي، واش راكم؟ ça va؟ الصحة لاباس؟ ان شاء الله تكونوا كاع بخير. البنات، جيتكم تدبيره هايله. وشنو هي التدبيره؟ تدبيره تاع الثلاجة او الفريجيدير باش نقيوه. بالك ديروا له الخل، بالك ديروا له الجافيل، parce que الجافيل يصفر الحاجة، يولي صفر، ما يوليش اللون تاعو شباب. كي تنقية كاع وتغسليه تكملي في الثلاجة تاعك، واش ديري لها؟ ديري لها الخل هذا. الخل البنات فرقي هكا فوق التشلاق تاعك ولا السربيته تاعك ولا فاش ديري، هكذا هكذا هكذا. هيا البنات، وبداي نظفي الثلاجة تاعك هكذا هكذا بالخل هكذا. شوفوا البنات واش تنحي: تنحي البكتيريا، تنحي التسبغات، فهمتوا البنات؟ تنحي ديك الصفوريه اللي تجينا في الفريجيدير، تنحي كلش البنات. في الخل هو ينقي كلش، فهمتوا البنات؟ الخل هو اللي ينقي كلش. الخل راه معقم، ينحي البكتيريا، ينحي كلش من الثلاجة. لا حبيتي تنقية نقية بالخل هكا البنات. شوف كشي بالماء، شوف شوية الماء، الله يبارك. شوفوا شوفوا شوف شنو يدير الفريجيدير، شوف واش نقى، الله يبارك. شفتوا كيفاش نقى؟ شوف كيفاش نقى البنات، شوف كيفاش نقى، الله يبارك. وشنو هكذا امسحيه مليح بالخل. كي تكملي كاع دوزي عليه كاع الخل. هيا البنات رجعوا لي بالخبر، يولي يا البنات الثلاجة تاعكم تلمع. شوفوا الله يبارك، شوفوا شوفوا الله يبارك، شوفوا هكا البنات، هكا هكا، ورجعوا لي بالخبر. اها شوفوا الثلاجة تاعكم كيفاش بدات تلمع. شوفوا هذه كاع بفضل الخل. الخل هو اللي ينقي ويعقم وينحي البكتيريا. هيا البنات جربوا الخل.